enregistré. هذا التمرين سيتم تمرين كومبوزي من داكشي اللي درنا كامل. Une partie فيها كاينه بلان كلينيك ولا بارتي الثانيه فيها بلان اوريزونتال. دابا البارتي الاولانيه هي لا بارتي سور لو بلان اوريزونتال. اذا بارتي 1 هو ليتود ديال لا بارتي ابري فيبريك. قريتو لي دوني. اصل المعلم هو هاد البوان خصك تجي دير ليه ضاو. علاش؟ كاين فيكتور اونيتير. في لو بوان ا كاينه تي ايكال زيرو كاينه في لي دوني. لي فروتومون كاينه في لي دوني. هاد لونغل الفا كاين في لي دوني. كلشي واضح. السؤال الاول. On applique la deuxième loi de Newton, trouver l'expression de l'accélération en fonction de mg alpha f. Il y a de takakakali. Deuxième loi de Newton, شحال force كاين la réaction de la piste plus le point de skieur. تيساوي كوا ام اج. جوج اللي كاينين. غنمشي نرسمهم. لو بوان ديال السكيور ها هو لا رياكسيون. لي فروتومون كاينين s'oppose au mouvement. Le skieur a تحت. هذا le sens du mouvement. Donc R s'oppose. R رسمها كيما بغيت. حنا ما تندوش على الرسم واش حقيقي مليون في المية. الرسم ديال الرسم لي فورس باش ملي غندير لي بروجيكسيون تجيني ساهله. اون فوا رسمتي ار اش قلنا قبيله بروجيكسيونات ديالها شكون هاد ار اكس ولا اخ تي ولا اف اللي عجبك. بروجيكسيون ديال هادي شكون هادي ار ان ولا ار يدريك اللي بغيت. حيد هاد ردها ليا لا فورس دو فروتمون plus la réaction quoi normale plus le poids est égal à quoi mh. خاصك دير بروجيكسيون. إذا شفتوا الشيما أستاذ ما دار لا إكس لا إيكغيك عندك الحق دير هكا في الامتحان. غادي تمدوا هذا الراكس هذا حتى لهنا. دير إكس من عندك قول لي بروجيكسيون سيغ لاكس دي إكس. إف إكس بلس ار إن إكس plus quoi px est égal à quoi max. fx moins f يلا درناها r1 0 دابا px. المشكل اللي تيوقع للتلاميذ غنقول لكم المشكل شنو هو. تيبان هنا الراجل كبير تيبان الفيكتور بي تيبدا الاسقاطات تدير هكا غتبان لك px هي هذه مع الشيما كبير ما يبان لك والو. هاد الفا راه هي هذه. وانا قلت لكم بلا ما تدخلوا في هاد الديتاي حدير لي لو سونس. السونس ديال هادي هو السونس ديال هادي ام جي سين الفا. ام جي سين الفا في الفرق خصك ترسم ليه الشيما. الفرق رسم له الشيما وكتب لا ريبونس اللي جاي. اي تيغال كوا ام قال لك لاكسيليراسيون اسمها اج جي. جبدوا لي اج جي من هنا قسم كلشي باغ ام غتجيكم هي موان اف سور ام بلس كوا جي سين الفا. هاد الجواب درتو مارشي 10 مرات ولا عاودتيه والو عادي كرر. دوزيام كيسيون 1 2. هذا السؤال واحد وحده. غندوزو لا كيسيون 1 2. 1 2 عاطينكم لا كورب لا فيتاس راه كاينه عندكم. السؤال واحد جوج قال لك حسب لي لاكسيليراسيون والغراف. لاكسيليراسيون هو دلتا في سور دلتا. غادي ناخذ جوج الازواج جوج ديال لي طون ولكن ناخذ شي حاجه اللي هي تكون باينه مزيان. انا كيبان لي في لو طون كاين جوج كاين زيرو. الا شفتوا لو طون دو سكوند بروجيكسيون عطاتني 4 2 عطاتني 4 0 عطاتني 0. الواحد في السكوند 4 سور 2 هي 2 متر سكوند موان 2. هادشي صعيب والو تكرر عادي تحرك هو عادي. السؤال واحد 3 ديدوير لا فالور دو اف. قسما بالله الا الكابوات غادي ماشي نجح. ديدوير اف رجع لهادي اج جي هي 2. لا فالور دو ان كاينه في التمرين جي كاينه في التمرين الفا كاينه في التمرين. دوز هادي لهاد الجي حسبها اضرب في ام جبد اف. خرق والو. On déduire le coefficient de frottement. Oui, il n'est pas bien.
لو كوفيسيون دو فروتمون شنو هو اف سور ار ان. هاد اف غتكون حسبتيها من هنا، ملي غتجي ار ان غدير بروجيكسيون سور يكراك. خاصك انت ترسم شي اكس اخر، ماشي من هنا من لوريجين. رسم يكريك دير بروجيكسيون. ملي غدير بروجيكسيون غتلقاو ار ان هي ام جي فوا كوسينوس الفا. يلا درت التمرين اللي داز. غادي دير بروجيكسيون تلقى ار ان حسبها، عوض هنا عوض اف تلقاها جميع الاسئله كلشي درناهم. 1 ديتيرمين لونتونسيتي ار. يلا درتها. شكون هي ار؟ غاسين كاري ديال ار ان كاري بلس اف تي كاري ولا اف كاري. يلا درتو. السؤال 1.5 écrire l'équation horaire xg. قال لي جبد لي ليكواسيون horaire ديال xg اللي داير. هنا اش خصنا ندير؟ غادي نمشيو داكشي ديال لي بريميتيف. شكون اللي عندي لاكسيليراسيون. لاكسيليراسيون هي دو. شكون لاكسيليراسيون؟ دي في سور دي تي. غادي ندير ليها بريميتيف. بريميتيف ديال دي في سور دي تي هي في جي لي تي. بريميتيف ديال دو هي دو تي بلس كوا اون كونستانت. شكون لا كونستانت؟ هي في زيرو. شحال في زيرو؟ هي زيرو كاينه في لاكورب. حيدو هذه في جي هي دو تي. اكس تي غادي نمشي لا ديريفيت اكس بارابور طون هي في جي سي دو تي. شكون هي لا بريميتيف ديال دي اكس سور دي تي؟ هي اكس تي. بريميتيف ديال دو تي كتبوا لي في الشط. بريميتيف ديال دو تي سيل فو بلاي باش ما تنسوش. بريميتيف ديال دو تي، لا بريميتيف ديال دو تي تي كاري تري هي تي كاري ولكن بلس اون كونستانت. شكون لا كونستانت بلي كونديسيون انيسيالك زيرو؟ شكون اكس زيرو؟ هي اكس على دات تي ايكال زيرو. فين حاطين تي ايكال زيرو في لي دوني محطوطه في ا. شكون ا؟ هو او. اكس او هو زيرو. حيد هذه ها ليكواسيون اورير. من اسهل التمارين على وجه الارض. السؤال الاخير في البارتي الاولانيه عطونا لا فيتاس اون بي. لا فيتاس اون بي عطوني 28 متر بار سكوند. هاد لو سوليد داز من هنا، داز من لو بوان بي افيك اون فيتاس بي 28. تيعطيك داك السؤال اللي قلت لكم تيعطى دائما. قال لك جبد لي لا ديستونس ا بي. انا بعدا كاع ملي السؤال هذا شكون ا بي؟ اكس بي موان اكس ا. شكون اكس ا؟ صفر لان ا هي لوريجين. حيد هذه. ملي غتجيب لي اكس بي غترجع ليكواسيون اكس. ايكواسيون اكس فينا هي ايكواسيون اكس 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 تي كاري. غترجعوا لاكس لي تي اي تيغال ا كوا تي كاري. انا تنقلب على اكس دو بي. خاصك دير اكس بي تساوي تي بي كاري. المشكل تي بي ما كايناش ولكن كاينه في بي. ارجع ليا ليكواسيون د لا فيتاس. ليكواسيون د لا فيتاس هي دو تي. غادير في بي حط هنا تي بي. عندك لا فالور دو في بي. في بي هي 28. 28 سور 2 هي 14. داخل 14 هنا حسب اكس بي سير عوضها وتلقى ارتي. التمرين درتو واحد شحال من مره. دابا غادي ندوزو لابارتي الثانيه. هذا التمرين بعدا ديال العلوم الرياضيه. هذا ماشي نيفو تاع العلوم الرياضيه، هذا نيفو تحت من العلوم الرياضيه بكثير. تحت من نيفو العلوم الرياضيه بكثير. لان ما فيه حتى شي حاجه جديده، شي حاجه داك الشيء عادي على التمارين عاديين. بارتي ثانيه. السكيور غيمشي هكا. داك الراجل غيمشي هكا. سنقرا انا بعدا. لو سكيور كونتيني سون موفمون ساريت او بوان ديبري. قال لك اسيدي غادي يوصل هنا غيوقف. غيبقى غادي شويه غادي يوقف الديبري. عطينا لا فيتاس في السي. شوفوا دابا داز من هنا الفيتاس 28 غادي يوصل لو بوان سي. هما يعطيونا لا فيتاس في السي 12. عطاونا لا فيتاس 12. Le contact entre le plan horizontal et la trajectoire est de sens quand se fait avec frottement. عاوتاني هنا كاينين لي فروتمون. يعني كاينه بي كاينه ار هكا. هنا كاينين لي فروتمون هنا كاينين لي فروتمون.
On considère que la valeur de la vitesse G à la position de B ne varie pas. C'est-à-dire, la vitesse qui est B ما غتغيرش تبقى 28. La vitesse est 28, la vitesse c'est 12, la vitesse c'est 0. Le passage pour l'étude du mouvement, cette partie, on choisit un repère horizontal. Son origine est confondue avec B. قال لك سيدي غتختاروا معلم اخر ها سميه اكس ثاني في لوريجين ديالو او ديالو كاينه في بي لا بارتي الاولى حيدا من الدماغ ديالك بحال ما كايناش شتي البارتي الاولى مشات دابا غادي نشدو بارتي جديده هي هذه فهمتي هكا عطاونا لوريجين جديد كاين في بي زيد on choisit un repère origine B et là, ce qu'on passage puisqu'il y a B comme origine des dates. مشاتني B هنا عطاونا تي ايكال زيرو. يعني هاد لابارتي هادي صافي تحيدات ما بقاتش والو ما كاينش صافي عندكم لو بوان بي لو بوان سي لو بوان دي في لو بوان بي تي ايكال زيرو في لو بوان بي لا فيتاس هي 28 كاينه في التمرين. La vitesse en C, c'est 12. La vitesse en D, c'est 0. Première question. On applique la deuxième loi de Newton. La question 2.1. Il y a essayé de dire la deuxième loi de Newton. Charge liée à l'accélération hg en fonction de la masse et l'intensité de frottement quoi F'. Il y a la dernière. Je connais les forces de Keynes. Keynes P plus R est égal à quoi MH. بما ان كاين لي فروتمون هاد ار هادي غتقسم هادي سي اف وهادي سي لا رياكسيون نورمال اذا غتولي بي بلس كوا اف بلس لا رياكسيون نورمال اي ايكال ام اج غادي ندير بروجيكسيون سيغ لاكس او اكس هادي غتعطينا بي اكس اف اكس Rnx, Max, Px0, لأن P perpendiculaire. Et fixe moins F, ولكن نسميها F'. La réaction Rnx, projection de Rn sur l'axe des x0, égale à quoi M, l'accélération سمينا Hg, maintenant غتلقاو Hg, هي moins F' sur M. وهذا السؤال درناه مليون مرة. مازال ما بان لي الجديد. شي حاجة تبرد لي ما كايناش. كاين لا ناتور دي موفمون في لابارتي بي. لاكسيليراسيون كي دايرة نيجاتيف. خاصني نمشي لو برودوي ديال ا جي بي جي. فين غادي لو سكيلر؟ غادي في لو سونس بوزيتيف. هذه بوزيتيف. هذه نيجاتيف لو برودوي سكالير نيجاتيف لو برودوي ديالو نيجاتيف الا كان نيجاتيف موفمون ريكتيلين يونيفورميمون روتاردي درت شحال من مره جوج جميع الاسئله درناهم écrire les expressions littérales des équations horaires ديال كارتيني les équations horaires ok l'accélération شحال لا فالور دو لاكسيليراسيون ما عنديش غنخليها عندي ا سي لا ديريفي دو في بارابور او طون بريميتيف غتعطيني لا فيتيس دو جي على دات تي ايكال كوا ما نديرش لا فالور غنخلي ا تي بلس كونستانس ديك لا كونستانت هي في زيرو كتبوا لي شحال la valeur de V0. C'est V0 شحال؟ التلاميذ الآخرين فينكم أصاحبي؟ كاتب في أ شوية كاتبة لي لا في بي. أنا سوا فيه في جوج اللي جاوبوني جوج
أمين 28. V0, c'est la vitesse à la date t égale à 0. فين كاينه t égale à 0 كاينه في لو بوان بي. إذا لا فيتاس V0 هي في بي او في بي هي 28. نمشي نكتب ليكواسيون دو لا فيتاس. L'équation de la vitesse est VGLT égale. Je connais qu'il y a هو كتب l'expression غنحيدها ندخل هذه غتولي موان اف بريم sur m fois t plus 28 à l'expression de la vitesse vg. لحقاش هو قال لي ليترالي لا فالور اجي ما عنديش. ابري هو يطلب لي هذا طلب لي l'expression de x. تعرفوا بان لا ديريفيت x par rapport au temps هي vg. شكون vg moins f prime sur n fois t plus 28. Primitive. La primitive de la direction dt هي x dt. ردوا لها دابا f prime moins n ثابته غادي نعزل moins f prime sur n. شكون هي لا بريميتيف ديال t t carré sur 2. شكون لا بريميتيف de 28 28 t plus constante. شكون هي لا كونستانت هي x0. شكون x0 هي x على date t égale à 0. فين كاينه t égale à 0 t égale à 0 كاينه في o هو x ديال o x o هو صفر لا كونستانت ما كايناش. تيولي عندي l'expression ديال x t. l'expression x t تتولي في النهايه هي l'équation horaire تاع هو قال لي l'expression هي moins petit f prime sur 2m le tout fois quoi t carré plus quoi 28t. À les équations تبقاو هكا قال لي les expressions. السؤال الموالي جوج لازم. Détermine, trouver l'expression de l'accélération à prime g. السؤال d'autre. قال لي جبد لي l'accélération à prime g. ولكن en fonction de quoi? La vitesse vc et la vitesse vp et la distance bc. بغينا l'accélération. واحد يلاه جاي داخل. بغينا l'accélération. بغينا l'accélération à prime g en fonction de la vitesse en c et en fonction de la vitesse quoi en b et en fonction de la distance bc. خصك تدخل فيها vb وتدخل vc وتدخل la distance bc. شكون اللي يقدر ياخذ الكلمه يعطيني الراي ديالو؟ غادي نعطيكم الفكره السؤال شويه قاصحه ديال العلوم الرياضيه. بغينا l'accélération en fonction de quoi? Des vitesses et en fonction de la distance. غادي نمشيو اولا la distance bc. La distance bc هي x ديال c moins quoi x ديال b. خصك تبدا من هنا xc moins xb. غادي ترجعوا لي هنا غتعطينا هي اش moins f prime sur 2m
زيد إذا درنا موان اف بريم سور 2 ام لأنه مطلوب لي لاكسيليراسيون، هذه راه هي لاكسيليراسيون ياتي، هذه هي لاكسيليراسيون ابريم جي، وهذه حتى هي لاكسيليراسيون ابريم جي. يعني غادي ندير اكس ديال لو بوان سي هي اش؟ هي ابريم جي سور 2 في تي كاري ديال سي بلس 28 في تي ديال سي. شكون هو اكس ديال بي؟ نفس العمليه ولكن في تي سي غنديرو ماذا؟ تي بي. ابري غادي تمشيو تعوضوهم هنا، غدير اكس دو سي موا اكس دو بي. ملي غديرو ديك العمليه اش غيوقع؟ غادي يبقى لكم لو طون، لان لو طون ما كاينش هنايا. غتمشيو لي زيكواسيون دي فيتاس، غتمشي ليكواسيون دو لا فيتاس من تما غتجبدو لي طون. واللي ما بغاش يدير هاد العمليه كاينه واحد العمليه اخرى سهله. عمليه سهله شنو هي؟ غادي تشدو هاد ليكواسيون مع هادي، شدوا لي المعادله الاولى جيبوا منها لو طون، غتعطينا هي في جي موان 28 سور ابريم جي. سير عوضها في الثانيه، غادي تلقاو علاقه فيها اكس وفيها ماذا؟ وفيها في لي جي. هذيك الساعه غادي تدخلوا هنا اكس بي وديروا في بي، ثم غديروا اكس سي وديروا في سي، ديروا الفرق ديالهم غتلقاو بي سي هي اكس بي اكس سي موا اكس بي، وكمل التمرين ديالك. هذا السؤال لا اظن انه غادي تعطى لكم في التمرين لان شويه لي فوطا لا سونس مات. المهم انا هذا ديروا بين قوسين، تنجيبوا تي من هنا نعوضوها في الثانيه باش لو طون ما يبقاش، ما غيبقاش لو طون. غادي تولي علاقه فيها اش؟ فيها اكس وفيها في. ديك العلاقه اللي غتلقاو غتكتبوا منها جوج علاقات، غدير اكس بي داك الشيء الاخر كله اللي غتلقى دير في بي، شويه غدير اكس سي لداخل ثاني ديروا في سي ودير الفرق ديالهم، الفرق هذه مع هذه غتبان لكم لا فورمول. ما بغيتش نطول فيها باسكو ما سميتو ماشي شي حاجه دايره. ديديو لا فالور دو لانتونسيتي دي اف بريم. اون فوا غتلقاو لا فالور دو لاكسيليراسيون غادي تمشيو لهاد العلاقه هذه، غادي تجيبوا لي لا فالور دو كوا اف بريم. السؤال الاخير ماشي ضروري. تمرين جوج، تمرين جوج سيدا ضروري، تمرين جوج صافي بقات لي ربع ساعه غادي نطبق فيها التمرين الثاني. تمرين رقم جوج، تمرين رقم جوج. غادي نرسم له الشيما، هذا هو اللي بغصتوني عليه كلام بزاف. التمرين الثاني تمرين جوج، عندنا واحد لو سكيور غادي في واحد لو بلون اوريزونتال. سمحوا لي نرسم الشكل هكا هنا. غادي نخلي لكم واحد جوج دقائق تقراو لي دوني ديال التمرين جوج. تمرين جوج بلون اوريزونتال، كاين واحد البوان ا اي ان بوان بي، شويه غادي يجينا ان بلون انكلين جي سنطالي، كاين واحد لونغل الج، هنا كاين لو سكيور، هذاك السكيور غادي اوريزونتال ولكن جرى واحد لا فورس هكا. هذيك لا فورس في التمرين نشوف الاستاذه سماها، كاين لا فورس ديال لو كابل سماها اف، واحد الكابل تيجبد. عندنا سكيور غادي لهاد الجهه جراه اون فورس لونغل هنايا طيطا، كاين لا ماس، كاين لا فورس اف، كاين طيطا، كاين كلشي. السؤال الاول، السؤال الاولاني تيتكلم لي على لا بارتي الاولانيه ا بي، لا بارتي ا بي على هذه. لا دوزيام لوا دو نيوتن، لا دوزيام لوا كاين لو بوا ديال سكيور، كاين لا فورس ديال لو كابل، كاين لا رياكسيون ديال لا بيست est égal à quoi? MAG. Absent les forces. Le poids vertical vers le bas
la réaction qui s'oppose au mouvement لأن كاين لي فرونتمون غادي ديروا اسقاط من جديد اسقاط بي سور اكس 0 اسقاط اف سور اكس فينا هو لاكس دي اكس خصك انت ترسمو واحد كتبوا لي في الشرط عافاكم دابا غندير بروجيكسيون اف اكس بلس بي اكس بلس ار اكس ايكال ام اكس بي اكس صفر عرفتها شحال اف اكس شحال لا بروجيكسيون ديال هاد لا فورس سور لاكس دي اكس هي دي اف اكس هادي سي لا فورس اف اكس كتبوا لي في الشرط شحال اف اكس واش اف واش صفر واش موان اف اف اكس اف اكس والثلاثة راه ما كاين حتى واحد ما كاين اف اكس العامل كوس الفا في اف تري خذوا هاد المثلث هذا اولا لو سونس ديال هذا سي لو سونس بوزيتيف الا درنا كوسينوس الفا هو المحاذي اف اكس على الوتر اف اف اكس اف كوس الفا خاصك دير هنا اف ملتيبلي بار كوس الفا اكس اكس هي هذه هي موان اف اذا موان اف est égal à m fois quoi fois h الاستاذ اش بغى لاكسيليراسيون اذا غتولي عندي لاكسيليراسيون ا جي هي اف فوا كوس الفا موان بوتيت اف سور كوا سور لا ماس ام الجو كوس تيتا ميرسي بوكو كوس تيتا ماشي الفا شكرا جزيلا السؤال الثاني le skieur passe par le point B avec la vitesse VB égale à 2 mètres par seconde. Atteignez la vitesse le point B, 2 mètres par seconde. La vitesse est là. Mais les radios sont là, on est la vitesse B. En se basant sur les équations horaires du mouvement, trouvez l'expression de l'accélération A en fonction de A, de l'accélération A en fonction de VB et quoi? Et L. Donc, عطاني في بي ايكال 2 قال لي لي زيكواسيون خاصك تمشي تدخل لي زيكواسيون دو موفمون لي زيكواسيون دو موفمون باش نلقى ليكسبرسيون دو لاكسيليراسيون سماها ا اون فونكسيون دو كوا ديال في بي و ال شكون هاد ال بعدا رجعوا لي قراو شكون هي ال L هي لا ديستونس A B بغينا شي علاقه بين A وبين في بي غادي تقولوا لي بعدا في A شحال لو طون تما في A الا قريتو لي قلنا عافاكم نشوف في لو بوين A لا دات تي ايكال 0 وفي لو بوين A لا فيتاس في A ايكال 0 كاينه في لي دوني où le point A هو l'origine, je vois l'origine du repère, le point A. Oui, هو l'origine du repère. ما كرهش شي واحد فيكم ياخذ الكلمه لان سؤال زوين كيف ندير نلقى une relation entre A, V, B et L. خصنا بعدا لي زيكواسيون. Les équations. La dérivée de la vitesse par rapport au temps هي l'accélération. L'accélération ما عنديش القيمه ديالها ما عنديش غتخليها الانتجرال غتعطينا في جي لا دات تي هي ا تي بلس كوا اون كونستانت لا كونستانت شكون هي في زيرو في زيرو زيرو ما كايناش ها ليكواسيون دو لا فيتيس خليها تنعرفوا بان لا ديريفي اكس بارابور او طون هي في جي شحال ا تي لا بريميتيف شكون هي لا بريميتيف دي اكس سور دي تي
هي اكس ليتي. شكون بريميتيف ديال ا تي؟ ان دومي ا تي كار بلوس اون كونستانت. لا كونستانت اكس صفر ما كايناش زيرو في دوني. غادي نكتب لي زيكواسيون الفوق. في فلادات تي هي لاكسيليراسيون ا فوا تي. ليكواسيون اكس لي تي هي ان دومي ا تي كار. قال لي يجبد اون غولاسيون اونتر كوا؟ اونتر لاكسيليراسيون كاينه هنا et entre la vitesse VP et quoi? Et L. Le temps ما كاينش. Le temps ما كاينش. يعني خصنا نإليمينيو لو طون. غادي نمشي ليكواسيون الأولانية، بريمير إيكواسيون. غادي نجي منها تي. شكون هي تي؟ هي في سور أ. غادي نعوضها في الثانية. غتعطيني إكس هي ان دومي multiplié par quoi? Par A. وعاد غادي ندير تي كاري، ها هو لو كاري. هذاك لو طون يحيد، غتعوضوا ليا في سور ا. غادي يولي اكس هي ان دومي ا multiplié par في كاري سور ا كاري. في الاخر غتولي ليكواسيون اللي طلب الاستاذ هي ا غتمشي مع ا كاري، غتبقى الفوق ماذا؟ في كاري سور، كاينه في كاري، كاين تحت واحد لو كوفيسيون 2 ولكن غتمشي غتبقى واحد ا تحت. ها هي العلاقه اللي طلب الاستاذ في الاليميناسيون ديال لو طون. منها غادي نجبد لاكسيليراسيون. كي غنديروا ليها من هاد العلاقه جيبوا لي لاكسيليراسيون. غتعطينا 2 فوا اكس هي في كاري. اذا ا هي في كاري sur quoi? V carré sur 2x. قال لي يجبد ا بدلاله في بي و ال. باش غادي نجبدها اش غندير؟ غندير لاكسيليراسيون اي لي كونستانت. غادي نشد في غادي ندير في انا في بي و اكس غادي ندير اكس لي بي. لان نورمالمون لا فيتاس في واحد لا تي اكس تا هو في واحد لا تي. غادي نحيد لو طون غندخلو بوان بي لانه طالب لي لو بوان بي. غتولي عندي لاكسيليراسيون هي لا فيتاس في بي او كاري سور 2. شكون هي اكس ديال بي في لي مات؟ لابسيس ديال لو بوان بي هي لا ديستونس من اصل المعلم الى بي. وشكون لا ديستونس من اصل المعلم الى بي؟ هي لا ديستونس ا بي. شكون ا بي في التمرين؟ هي ال. غندير اكس بي غندير ال. الجواب علاقه فيها ا وفيها في بي وفيها ال. جيسبر انكم تكونوا فهمتوها. Est-ce que c'est clair? Deux équations. L'équation de la vitesse en général ou l'équation du x en général qui est x صفر في 0 تنجبد من هنا تي تنعوضها في الثانيه. واش كلير كتبوا لنا غاوي ولا؟ Est-ce que c'est clair? انا سوافي وي صافي قالها وافي ما تعاودش. وين مفهومه؟ سي الله يرضي عليك. السؤال زوين فيه حيد هنا عوض بهذا. السؤال الموالي كالكولي لا فالور دو ا. لا فالور دو ا غتحسبوها روسكم لان في بي كاينه في التمرين و ال كاينه في التمرين. دو باس. السؤال الموالي trouver l'expression de l'intensité de la force F. قال لي دابا خرج لي لا فالور دو اف. لا فالور دو اف غادي نرجع للسؤال ديال قبل واش لقينا فيه. شوفوا لي السؤال داز قبيله منين درت لكم لا بروجيكسيون سور لاكس دي زيكس. اش لقينا في لا بروجيكسيون سور لاكس دي زيكس؟ لقينا بان لاكسيليراسيون ا جي. شوفوا واش باقي عاقل عليها لان راه محيطها بي اكس هي زيرو. قلنا كاينه موان اف plus f fois cosinus alpha est égal à quoi? Est égal à m h g.
هاد العلاقه ما كايناش في السؤال الاول. واش نقدر نجبد منها كرونت اف نشوف كاينه بوتيت اف في التمرين؟ واش كاينه لا فورس دو فروتمون؟ شوفوا لي افاكم في التمرين واش عطينا لا فورس دو فروتمون. كاينه 50 نيوتن، كاينه في التمرين. وي كاينه هذه راه كاينه في التمرين. الفا كاينه في التمرين. كوس ماشي الفا، كوس تيتا سمحوا لي، كوس الفا ولا كوس تيتا؟ بوتيت اف كاينه في التمرين، تيتا كاينه في التمرين. لاكسيليراسيون غتلقاها من هنا، ام كاينه، غتجبدوا لا فالور ديال كروند اف عادي. يعني غترجعوا لك السؤال الاولاني، السؤال اللي موراه calculer sa valeur et déduire l'intensité de la valeur de R. يعني يجبد لي لا فالور دو R. شكون هي R؟ هي لا بروجيكت، هي R. غير غيقول لي R شنو هي، كلشي تعرفها، هي راسين اف كاري بلس كوا ار ان كاري. بوتيت اف كاينه في لي دوني، بوتيت اف كاينه في لي دوني. ملي غتجيبوا ار ان، دابا كتبوا لي في الشرط ملي غتجيبوا خاصك غير ار ان، خاصك لا فالور ان وتركب الصغار. غير يقول لك ار حط لا فورمول. بوتيت اف كاينه في التمرين، خاصك ار ان. غديروا لا دوزيام لوا د نيوتن، سي تري بيان برافو. غديروا لا دوزيام لوا د نيوتن وغترسموا ايكغيك بروجيتيوها سور ايكغيك. اش غتعطينا؟ ايكغيك بلس كوا ار ايكغيك بلس اف ايكغيك ام اي ايكغيك بي ايكغيك. المنحه ديال بي العكس ديال هذا غتعطينا هو موان ام جي. ار ايكغيك هي ار ان، اف ايكغيك حضروا سكومان، اف اكس هي اف كوس تيتا، اف ايكغيك هي اف، هي اف ايكغيك. اف ايكغيك غتكون هي اف سينوس تيتا، راه باينه، بلس اف فوا سينوس تيتا. ا ايكغيك شحال؟ زيرو. ام كاينه في التمرين، جي كاينه في التمرين، اف حسبناها، تيتا كاينه في التمرين، جبد ار ان. سير عوضها هنا، جبد الحاسبه مع راسك عادي. لابارتي الثانيه، لابارتي الثانيه فيها 3 الاسئله، وهي في الحق شويه زوينه مخيره فن. راه عاطي لكم ثاني في التمرين، راه كاينه في التمرين، كاينه في واحد السلسله عطيتها لكم. هاد لو سكيور اش غيدير دابا؟ غيطلع في العقبه، غيطلع. عندنا هنايا لونغل الفا، وعندنا لو سكيور هو هذا. سمحوا لي ما غاديش نرسموا، انا غادي نرسم السونتر جرافيتي ديالو، السونتر جرافيتي ديالو. هذاك لو سكيور جرو واحد لا فورس، هي هذه اف، هي هذه ديال الحبل، ولكن هاد لا فورس هذه تدير واحد لونغل هنا بيتا، لونغل بيتا، وهذا لونغل الفا. ها شوف الشكل سير. وهنا هذا المستقيم باراليل مع هذا، ما كاينش التمرين. شكون لي فورس اكزيرسي على السكيره؟ كاين لو بوا ديالو هكا، كاينه لا فورس اف ديال الحبل، ولكن تدير واحد لونغل بيتا مع هوريزونتال. سنشوف واش كاين فرطوم ولا لا. لا فورس سماها هو اف بريم، بحال الا السكيور هذا ملي طلع في العقبه، طلع في العقبه جرو واحد الحبل، ولكن افيك فورس اف بريم. طلب لي ندير لا دوزيام لوا دو نيوتن. لا دوزيام لوا دو نيوتن ثاني هي ار، هذا راه امتحان ديال العلوم الرياضيه ديال 3 سنين، زائد بي زائد ار ايتيكال ام اش. خاصني ندير الاسقاط على لاكس دو موفمون، راه كاين في التمرين. لاكس دو موفمون هو هذا اكس، ار اكس زائد بي اكس زائد، سمحوا لي راه درت هنا جوج، بلس كوا اف اكس ايتيكال ام اش. نبدا ب ار اكس.
كاينين لي فروطمون اكس هي موان اف خلاص هذه راه كلشي عارف. دابا المشكل هو بي اكس وراه ماشي مشكل، راه ماشي مشكل. فين بي اكس؟ اسقط لي هذه سي لو فيكتور بي اكس. اش قلنا في بي اكس؟ هي موان بي سين الفا، هذه راه معروفه قلنا هذه موان ان فوا جي فوا سينوس الفا. دابا اف اكس اللي خصكم تاخذوا معاه البال، فين اف اكس؟ غتسقط هذه هنا، هي هذه. هذا الفيكتور هذا هو اف اكس. هاد اف اكس اش هو المشكل ديالها؟ هاد لونغ ما عنديش، هاد لونغ الالفا، ولكن هذا كله بيضا. شكون اللي يقول لي هاد لونغ اللي هنا ما بين المدين واش الفا واش بيضا؟ حاولوا تكتبوا لي هذاك لونغ الالفا شنو هو. بيتا موان الفا. غادي في لي ماتيماتيك هاد لونغ هو هذا كله بيضا، وغادي نقص منه هذا. راه الا جينا لهنا راه غتلقاو بان دابا هذا شوف هذا مع هذا متوازيين. هاد لونغ اللي غيكون هنا هو هاد لونغ كله، راه في الجواب راه باين بيتا موان الفا. يعني شكون هي اف اكس؟ هي كرونت اف فوا كوس ديال هاد البتي لونغ هذا اللي هو بيتا موان الفا. غادي نجي ندير بلس اف فوا كوس بيتا موان الفا ايكال ان شكون اش جي لا ديريفي ديال في بارابور او طون. وملي غتختزلوا بان امينه ما بانتليش شنو شفت امينه دايره واحد البوان دانتيروغاسيون. صافي صافي اوكي. قسم كلشي على ان مشات هذه غادي تخرج ليا هي دي في سور دي تي. شدوا هذا الشيء كله دوروا لهاد الجهه غتولي بلس كوا اف سور ام زائد كوا غتختزل ام مع ام غتبقى جي فوا سين الفا زائد اف بريم سميناها حنا اف بريم سمحوليه فوا كوسينوس ماذا بيتا موان الفا سور ان. وهي اللي كاينه في التمرين الكل ايكال زيرو، هي اللي كاينه تما. اوكي. السؤال اللي من وراه calculer la valeur de l'intensité du F'. Il خرج لي F' هذه sachant que le skieur قال لك خرج على اساس هذاك لو سكيور بقى غادي بلا ميم فيتاس كونستانت. الا كان غادي بلا ميم فيتاس يعني هذه كونستانت لا ديريفي غتكون زيرو غتيروها. كاينه في التمرين اف كاينه ال كاينه جي كاينه كلشي كاين وغتجبدوا لي لا فالور دو اف'. السؤال الاخير trouver l'intensité de la force exercée par la piste BD sur le skieur. La force exercée par le skieur هي R. شكون R هي RT carré plus RN carré. يلا درتها قبيله باش غتجبدوا RN بروجيكسيون سور Y. شكون RT هي F كاينه في التمرين تكالكولات السؤال درنا قبيله حلو جبتوني جمع الوقت. وبالتالي سالينا التمارين كاملين في الاخر خدا لنا الوقت التمارين الاستاذ ديالكم.